بسم الله الرحمن الرحيم. دبارة اليوم الناس الكل تحبها، بنينة برشا. دبارة اليوم باجيت فارسي، عملتها بالتن والعظم والجبن، شكلتها أشكال مختلفة، شكل الباجيت المتعارف عليه كما في الرستورانات، وشكل ذفيرة، وشكل ثالث تكتشفوه في الفيديو. تابعوني ما تندموش. باش نعملوا الباجيت فارسي نستحقوا مكونات بسيطة برشا. على كيلو فرينة نستحقوا 20 جرام خميرة فورية، 10 جرامات خميرة حلويات وهي اللي تخلي الخبز يجيه هشوش، و70 مليلتر زيت زيتونة، ملح ومغرفة صغيرة سكر، ونعجنوا بالحليب ونفوحوا بالحبق الشايح، وهذا اختياري. نغربل الفرينة ونهويها ونعمل فيها حفرة في الوسط، ونصب كمية من الحليب، نحط عليهم الخميرة الفورية وخميرة الحلويات ومغرفة السكر، ونحركهم بالباهي ونستناهم يتفاعلوا بعض الدقائق. ملاحظة، راهو تنجموا تعجنوا بالماء عوض الحليب، وإلا تعملوا نصف حليب ونصف ماء، ونصب عليهم الزيت ونرش مغرفة كبيرة متاع حبق للزينة وللتفويح، ونبدأ نعجن وما ننساش الملح. الحاصل نلم العجينة ونتبع بالحليب، كمية الحليب وإلا الماء اللي باش نعجنوا بيه مربوطة بنوعية الفرينة، ثم فرينة تشرب وأخرى لا. أنا عجنتها لمدة 10 دقائق في العجانة، ونجموا نعجنوها على يدينا، يلزمها تتعجن مليح باش تجينا عجينة متماسكة وفي نفس الوقت طرية سهلة للتشكيل. وهذه العجينة بعد 10 دقائق من العجن ولات طرية بالباهي، نحطها تخمر في إناء مدهون بالزيت، وهي بيدها ندهنها زادة من الفوق، ونغطيها مليح مليح، ونخليها ترتاح على الأقل ساعة للي تطلع، يعني تخمر بالباهي. وقت اللي العجينة تخمر نحضر الحشو، وهنا لكم الحرية تنجموا تحشوها باللي تحبوه. أنا اخترت باش نحشيها بالهريسة والمايونيز، حطيت فيها زيادة طرف معدنوس يفوح بالباهي، واخترت 2 أنواع متاع جبن، واحد منهم موتزاريلا، وقطعت طرف بصل للتفويح، والزيتون أكحل وأخضر، وعملت فيهم زيتون وكابات عظم مسموطين مبروشين بالباهي. نحضر الحشو، نحط جميع المكونات في صحفة كبيرة ونخلطهم في بعضهم بالباهي، إلا الهريسة والمايونيز ما نخلطوهمش. وقت اللي ضاعف حجم العجينة نحطها على الرخامة ونفرغها من الهواء، نعجنها طرف، ومن بعد نقسمها إلى كرات. أنا قسمتها إلى 8 باجيت، وانتوما الحجم اللي ساعدكم تعملوه، كنت تحبوا تعملوا باجيت كبيرة وإلا صغيرة. نكعبر العجينة ونغطيها بالكدا باش ما تشيحش، وتعمل هك القشرة اللي يابسة من فوق. ناخذ بالكرة ونحلها على شكل طولي، على شكل مستطيل، ويكون سمكها في المتوسط، معناها ما تكونش غليظة برشا وما تكونش جويدة في ساعة تتقطع. اخزروا العجينة محلاها منمشة بالحبق هذاك الشايح، يعطيها فيحة ويعطيها لون يا محلاه. عجينتنا جات طرية، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، هشوشة ما شاء الله. نجي في الوسط ونحط قطرات متاع زيت زيتونة ويفرقوا هذوما في البنة، ونحط عليهم طرف هريسة وطرف مايونيز ونخلطهم في بعضهم، ونحطهم على طول قرص العجينة، وبعد نحط من الخليط اللي حضرته من قبل، ومن بعد نغطي الحشو بالعجينة
وننزل عليها بالأصابع بالقدي بالقدي باش ما تتحلش. ومن بعد نرد الطرف الثاني ونسكر العجينة بالباهي ونسمحها في شكل باجيت، ونوصيكم تسكروا بالقدي العجينة باش الفارس ما يخرجش. والكعبة اللي تحضر ننفضها مليح من الفرينة ونحطها في طبق ترتاح. وهو باش نوريكم كعبة أخرى على السريع. بعد ما شكلتهم نحطهم في طبق فيه بابي كويسون، ندهنهم بشوية زيت ونجرحهم بسكينة تكون ماضية بالقدي، زينهم بالزيتون ونهزهم للفور اللي سخن على 200 درجة لمدة 25 دقيقة. وتوا نوريكم الشكل الثاني، هو شكل ضفيرة. نحل عجينة في شكل طولي ونجي في الوسط نحط الخليط نفسه على قطرات زيت زيتونة وهريسة ومايونيز، ونجي على الأطراف ونقص العجينة قصات متساوية ونحاول يكونوا مقابلين بعضهم، ومن بعد نضفرهم. سهلة برشا وتجي منظرها مزيان برشا برشا. ناخذ الطرف الفوقاني ونرجعه على الخليط والطرف اللوطاني زادة، ونرجع شرائط العجينة كعبة عكس الأخرى كما تشوفوا في الفيديو للي نتحصل على ضفيرة. وفي آخر ضفيرة نرجع الأطراف تحت الخبزة باش يجي منظرها سمح. وكي نكمل تشكيلها ننفضها من الفرينة ونحطها في الطبق ترتاح. مع الأشكال هذوما الزوز عملت نوع ثالث، نحل العجينة ونحط الهريسة والمايونيز ونحط الخليط، نسكر بالعجينة وننزل بأطرف الأصابع والطرف الثاني اللي قعد نعمل فيه جرحات متوازية، ونرجعهم على الخليط ونسكر العجينة بالباهي باش الفارس ما تخرجش. نحطهم في الطبق المفروش بالبابي كويسون مع خبزة الضفيرة، وندهنهم بأصفر البيض محلول في مغرفة حليب، وبعد نرشهم بالسينوج بالكمون الأسود ونهزهم للفرن على نفس الدرجة. وهذه الباجيت فارسية اللي الأولى، وقبل ما نخرجها بدقيقتين نرشها بطرف موتزاريلا باش تولي لنا باكيت فارسي كما المحلات اللي تبيع فيها. ايش باش نحكي لكم على الريحة او فيحة، ومطعم مزيان بنينة ما شاء الله. وهذوما الشكلين الاخرين منظرهم برشا مزيان. ننصحكم تعملوها، الوصفة سهلة، تجي فكرة عشاء تهبل، خاصة كي تعملوا معاها بطاطا مقلية فريت وتعدوها بالفلفل برلعبيد حكاية أخرى. كان عجبتكم ما تنسوش باش تعملوا لي لايك وتشاركوا في القناة. أنا هكا قدمتها لصغاري تشاخوا عليها برشا برشا. باي.